تحية الناس اللي راهم يشاهدونا كاملين، ومرحبا بنات عمي ولاد عمي داخل الوطن وخارج الوطن. ايوا اليوم ان شاء الله غنحضر معكم واحد العصير اللي كيجي الصراحة زوين وغادي يستافدوا منه الوليدات الصغار. راكم عارفين داك باقي الحال سخون وباقي الصهد والمدرسة راها قريبه، ضروري خاص شي عصير للوليدات اللي غادي يقدروا يديوه معاهم للمدرسة وما يخسر ما والو، وكيبقى زوين والمذاق ديالو غادي يعجبهم ونفس الوقت غادي يفيدهم. راه فيه بزاف ديال الحوايج اللي غادي يستافدوا منها. ودابا البنات تعالوا اكتشفوا هذا العصير شنو فيه. عرفتوا المكونات اللي فيه راه خطيرة بزاف، ولكن البنه راه ما تقوليش واش فيها دوك المكونات بالمرة. مذاق واعر بزاف، مذاق اللي الصراحة يستحق التجربة، وكيعطي واحد الكمية كبيرة بزاف، 3 يطرو ديال العصير. راه ما تشربي بتعمل السيمانة كاملة، وتبارك الله عصير كيصبر سيمانه ما يخسر ما والو. هانتوما تبارك الله القرعة ديال ايطرو ونص، والقرعه الاخرى فيها ايطرو، وعاد اش نص ايطرو كبيتو في الكيسان. ودابا بالنسبة للمقادير غادي نحتاجو كما قلت لكم من قبل القرعة الحمراء احتفظنا بها. هاد القرعة عرفتو حلوة، ما فيهاش داك المذاق ديك القرعة اللي كتكون مجهده ولا شي حاجة، ما فيهاش الريحة بالمرة، حلوة بحال الزبدة. صافي. وجوج حبات ديال الخيزو، وغادي نحتاجو جوج حبات ديال البنان، وغادي نحتاجو واحد القرعة ديال العصير ديال بالبي ديال الخوخ بالمذاق ديال الخوخ. صافي. هنا كما شفتوا غادي ناخذوا هنا القراده باش نقطعوا على داك خيزوات، نديروهم نسلقوهم مور القرعة، ضروري تسلقوا باش يجيو طريين دغيا كيطحنوا. صافي. ديروا غير جوجات راهم كافيين اللي غيخرجوا لكم عرام ديال العصير. وهاد القرعة هادي الصراحة بنينه بزاف، وتقدروا تستعملوا اي قرعه. دابا راه الوقيته ديال القرعة هي هادي في الصاد كتكون موجودة مع الصيف. صافي. خذوا واحد جات نص كيلو ديال القرعة، نص كيلو راه كافي. صافي. احنا نقيناها مزيان. صافي. معليش نخليو في هذوك الخيوط ديالها ماشي مشكل، نحيدو غير الزريعه. والقرعه راه فيها بزاف ديال الفوائد، ومزيانه للمصران، مزيانه للمعدة، وراها مخايره هاد القرعة هادي. صافي. وجوج حبات ديال البنان، ما تحتاجوا ديروا فيه لا دانون لا والو، ما ديروش فيه دانون. هاد المكونات اللي عطيتكم جربوهم على ضمانتي، قسما بالله تيعجبكم هاد العصير، راه جا خطير بزاف، جا واعر. صافي. دابا حنا نقينا القريعه، ودابا غادي نخليو دوك الخيوط ديالها ما نحيدوش باش فيهم داك اللون مجهد. صافي. انا غير شللتها شوية، ودابا غادي نقطع. انا كتعجبني ناكل القرعة خضرا، شكون بحالي والله العظيم الا كتعجبني المذاق ديال القرعة وناكلها خضرا، كتكون زوينة، واحد المذاق حلو ومذاق اللي زوين بزاف. حتى بالنسبة للناس اللي ما بحال هكا بغاو يديروا الريجيم او لا بغاو يضعفوا، ما عليهم غير بكاس ديال القرعة قبل الماكلة كل نهار. عرفتوا راه كيخليك شبعانه وكيساعد بنادم باش يضعف دغيا، وكيفتح الشهية. يعني ديك الشهية اللي كيفتح ماشي ديال الماكلة، غير باش تشربي الماء بحال كدير العطش. صافي. ايوا دابا غادي نسدو على الطنجره ديالنا، درنا فيها جوج نص لتر ديال الماء، ما تقويش الماء بزاف. صافي. هي طابت القريعه، طاب خيزو بهاد الماء ديالها، ما غاديش نحيدوه حيت راه فيه هو الفوائد ديال هادشي كاملو. ودابا غادي نديرو الخضيره، زدنا شوية ديال الماء يكون بارد، غادا نطحن كلشي في الطحانه. صافي. كنطحن بشوية بشوية. صافي. غيبان ليا الطحانه، نوريكم كي ولا تبارك الله الطحن مزيان. دابا راه ما نحتاج لا نصفي لا والو، راه ولا مطحون مزيان مع الماكينة. عاد ديك الطحن دغيا طحن مزيان، والحاجة اللي كانت طايبه راه كتولي دغيا طحن بحال الماء. صافي. هنايا طحنا مزيان، ودابا غادي نوجدوا جوج ديال البنانات، وغادي نزيد الماء بارد، ضروري الماء ديال الثلاجة يكون بارد. واخا يبان لكم الدخان خارج، راه هاد الكاس هذا راه ديال l'inox، موالفه كنطحن فيه السخون ماشي مشكل. بالنسبة اللي عندو الكاس ديال الميكا خاص ضروري يخلي داكشي تيبرد شوية، اولا تقدروا تصفيو داك الماء ديال الخضرة وديروا الماء يكون بارد، ومن بعد ما تطحنوا العصير ديالكم عادش تزيدوا داك الماء يكون ديال الخضرة، ما ترميوش، غير باش تنقصوا شوية السخونيه. صافي. دابا طحنا العناصر، وتعالوا نجيبوا الطنجره باش نخلطوا فيها كلشي. غادي نعاودوا نرجعوا الخليط ديالنا هنا. هانتوما الشق راه طحن مزيان، ما بقات فيه حتى حاجة غليظة. ايوا دابا غادي نجيبوا العويصر الاخر وغادي نكبوا القرعة كاملة اللي غتعطينا واحد النكهة ديال الخوخ. ومع دابا راكم عارفين الليمون غالي والخوخ غالي، الليمون راه داير 15 درهم، الخوخ داير تا هو 15 درهم، يعني فاش غادي تاخديهم بجوج غادي يجوك غالي. اللهم جيبي قرعه ب10 دراهم فيها عصير وفيها مذاق ديال الخوخ. هنا درنا جاد واحد كاس لاروب ديال السنيده، وغادي دابا نبقاو نزيدو الماء على حساب الكمية اللي غادي نبغيو، واش خفيف ولا خاتر ولا على حساب اللي بغيتو. انا درت شوية ما بين وبين، ما يكونش خفيف بزاف وما يكونش يعني قاصح بزاف. صافي غنبقى نزيد الماء ونشوف عيني ميزاني. المهم في المجموع ما بين العصير وما بين الماء خرج ليا 3 يترو ديال العصير، 2 يترو ديال الماء وإيترو ديال العصير. هانتوما ديال الخوخ، واحد المذاق جاي البنات راه والله العظيم الا جا واعر بزاف. صافي دابا ها هو وجد. ايوا دابا غادي ندخلو نعمرو في القراعي وندخلو للثلاجه ان شاء الله يبرد، وغادي نشارك معكم العوايصير. هي البنات تستاهلوا كل خير. غادي نحركو مزيان. صافي راه ما فيه حتى حاجة غليظة، كلشي طحن، البنان طحن وكلشي طحن. صافي هانتوما شفتوا جا صافي يعني زوين هو هذاك، ما تحتاجوا لا تصفيو ولا والو. الا كان خايزو القرعة طايبين مزيان ما تحتاجوش تصفيو العصير ديالكم، وما كيجيش فيه داك بحال حرش، كيجي ملس. انا غادي نقرب لكم باش تشوفوا مزيان كيفاش جا. صافي هانتوما نعمرو في هذا الكاس هذا باش نعمر في القرعة باش يجيني العبار مقاد، غير باش ما نضيعوش العصير. غادي نحاول نكبو. صافي دابا غادي نعمر يطرو هنايا والباقي نعمرو في الكيسان وفي القرعة الاخرى. ايوا فاش تشري العصير بالثمن اللهم حضريه في الدار، يتقام عليك اقتصادي وساهل حتى بالنسبة للوليدات غادي يعجبهم. صافي انا محاولة معاها غير بشوية باش ما تفيض القرعة. ودابا غادي نسدوها نحطوها تما باش نديروها في الثلاجة، ونعمر الباقي باش نوريكم نشارك معكم العصير كيفاش جا الشكل ديالو وكيجي واعر. تما قرعه ب10 دراهم خرجت ليا 3 ديال القراعي. صافي دابا غنعمرو الكويسات حتى هما بلاتي نقربو حداكم. يلا تعالوا بنات عمي، تعالوا مرحبا بكم، العصير وجد، ها الشغل ناضي. هانتوما العويصر شوفوا كيفاش جا قرايه، نقرب لكم شوية باش يبان مزيان. والله العظيم الا جا الشهوة منه، عصير دايزو الكلام. صافي عمروا الكيسان بحال هكا، عمروا القراعي هاو دخلهم يبردوا. دابا راه باقي غادي نعاود نعمر الكاس، باقي لي العصير في ديك الطنجره، نعمروا الكاس ديال العصير حتى هوايا. وتبارك الله راه كمية كثيرة واقتصادي، راه باش تاخدي من المحلات الاخرى غتاخديه بالثمن. اللهم حضري في الدار ديالك كتقام عليك رخيص. وهذه هي الكمية ديال العصير تبارك الله جا واعر. دابا غندخلو الثلاجة يبرد، ومني غادي يبرد ديك الساعة نعطي للدراري يشربوا العصير، راه الصراحة زوين. واكثر مع هاد الصاد ديال دابا راه لا اله الا الله، خاصك غير الحاجة تكون باردة، حيت حنا راه مازال باقي عندنا الصيف، باقا الحرارة مراكش طيب. هانتوما شوفوا كيفاش يجي المذاق ديالو، راه مذاق بحال اللي كيتباع في الكرتون، يعني ما كاينش شي فرق بيناتهم، بحال المذاق ديال الخوخ واعر بزاف، وما فيش المذاق لا ديال القرعة ولا ديال الخيز. ولكن نتمنى ديروا واحد اللايك، وتحية لكم كبيرة، تدوزوا بخير.